المهم البنات، معكم اليوم نهار جديد وفيديو جديد. المهم انا جالسة ما عليا ما بيا، عيطت لي صاحبتي قالت لي دايرة الهرقمه الكرعين اختي والحمص. قلت لها هي الاولى، جاب الله عيطتي لي قبل ما نتغدى. غطيت طبسيلي درتو في الثلاجة وانا غادا كنجري. يلا بقاو البنات. سلام، اش اخباركم؟ كدايرين؟ اش كتعاودوا؟ كلشي مزيان؟ احوال طيبه. شكرا لكم، شكرا بزاف على الكومنتات الزوينين. شكرا للناس كاع اللي دخلوا عندي تابوناو، تعرفوا حياة الغربة اش كتسوى، ما سهلاش. زعما كنتمنى الناس اللي، شنو نقول لك، حنا مكتبت علينا هاد الغربه، ما عندنا ما نديرو، واللي جا الله يسخر ليه، كل واحد وزهرو، باش ما نخسروش نقولوا خايبه. ومهم كنسلم عليكم، كنبوسكم بوسه عزيزه وتعنيقه عزيزه. سمحوا لي على المقدمات، راني شوية ما كيف قلت لكم لساني كيتلوى على حسب انني كنهضر انا هنايا السبليونيه اكثر ما كنهضر العربيه. المهم على اي، انا جالسه، يلا جيت من الخدمه، قلت غادي نشوف شنو نوجد. عيطت عليا صاحبتي قالت لي شوفي بلا ما تغداي، اجي راه حنا دايرين الكرعين بالحمص. قلت لها اش كتقولي؟ قالت لي الكرعين بالحمص. قلت لها واختي زكاي عليا، نحب نوجد لبنتي غداها بعدا، تجي من المدرسة تلقى ما تاكل، وها انا معاك. وها انتم دابا لقيتوني انا غادا خارجه، غادا حتى كتكون غير قريبه ليا هنايا، غادا خارجه كنتمشى وكنهضر معاكم وتولفوني ونوالفكم. وزعما الصراحة كنشكركم بزاف، والله كنشكركم بزاف بزاف بزاف، يعني كومونتيرات زوينين. انا درت هاد زعما هاد اليوتيوب، صراحة ما يكذبوش على الله، درناه نتعاونوا به على الزمان لان الحياة صعيبه. و شوفوا اليوميات، سيده عايشه خدامه، الدار، الخدمه، البنت، الطبيب، وعاد الخدمة ديالي واحد الخدمة اللي كما كنقولوا حساسة مع الناس الكبار، خصكي الخاطر، خصكي المحنه، خصكي بزاف ديال الحوايج، لان ما سهلاش انك تكوني تخدمي مع الناس الكبار. المهم على اي، انا غادا وانا كنهضر معاكم. سمعتيني، لان حنا هنا كنكونوا هنا فعلا عندنا عائلاتنا الصغيره، ولكن ما كايناش العائله، ما كاينش زعما البلاد، ماشي في البلاد، ماشي هادي حاجة وحده اللي كنديروها، يعني بحكم انايا صحاباتي وداك الشيء، يعني فيما تحت لينا الفرصة كنتجمعوا، واخا نتجمعوا غير على خبيز واتاي بارك علينا. المهم بعدا كنتجمعوا، كنضحكوا شويه، كنفضفضوا شويه، كنديروا التيك توكات. المهم تبارك الله البنات كلشي عندهم عائلاتهم، كلشي مجوج بوليداتو وداك الشيء. والمهم على اي، انا دابا لقيتوني كما قلت لكم غادا عند صاحبتي، عندها واحد الحفيظه ضروري مولفاها، فيما كنمشي كندي لها شي حاجة ديال السقاطه. غندوز ليد الهوا هنا في الطريق ديالي، غنشري لها شي حاجة وغنكمل الطريق لعندها. يلا ها نتوما معايا. المهم بنات انا وصلت للدار، السقاطه اللي شريت لبنيتها من ليدل. ايوا حتى هنا معكم نوريكم الكراين اختي. واخا هكاك حنا راه كنديرو كلشي، راه ما كنحرمو راسنا من حتى شي حاجه. ها يلا بقاو معايا، بقاو معايا الزوينات ديالي. المهم البنات ها هي عند صاحبتي، عرضت عليا مسكينه، دارت لنا الكرعين البريريد. المهم احنا اختي احنا ما عرفتيش حتى كتصبوا الكرعين، ما نقول لكمش. البنات السلام عليكم، وكنقدم لكم صاحبتي نزيهة حتى هي معروضة معايا. مشرفين. تسلمي على صحاباتي. السلام عليكم، لاباس علي صحابة فاتحة كاملين، كنسلم عليكم الزينات كاملين. المهم حنا دابا تغدينا، شربنا بريريد داتاي، وغنمشيو اختي ندورو شوية في المكازات. شو اختي انا كنخص القشوع وفاتحه جالسة كتشوف فيا. الجبلية ديال هادي. المهم بنات بقاو معنا، حنا دابا غادي نكملو كنغسلو في القشوع اش خلاتها نزيهة القشوع. وغادي نمشيو للمكازات دابا عاوتاني، نمشيو ندورو شوية. ان شاء الله. يلا انتم معنا. تهلاو لي فاتحه. الله يلا. المهم البنات هذا لقيتوني دابا في باركوا، جيت كنشوف الصراحة كاين ما يدار لا في الصباطه ولا في الصيكان. ولا في الشيلان. مع الصراحة كاين ما يدار. انا معاكم غناخد شي حاجة، وديك ساعتي ملي غنوصل للدار غادي نوريكم كل شيء ان شاء الله. يلا ها بنات بقاو معايا. شي تبارك الله les accessoires كلشي 50%، كلشي شي كيحمقوا، كلشي 50%. المهم البنات حنا جينا دابا تغدينا، شربنا بريريد اتاي وجينا دابا. كليتي؟ عشان تغديتي؟ تغديت اختي الكرعين. هذه هي مليكة صحيبتي اللي دارت لينا مسكينه الكرعين، هي هذه. انا هاد اللون عجبني. سلمي على المتابعين ديالي. السلام عليكم، لاباس عليكم؟ مليكة جا معاك الطربوش اختي. اختي صافي، نمشيو نقلبوا على العودان. يلا بقاو معانا. المهم حنا انا وصحاباتي رحنا طلعنا مليكة، طلعنا. قلت لها راه عس قالت لي non 8. 8. يلا خواتاتي نخدم، ها انا. المهم احنا دابا غنمشيو نخلصوا. اش غنديروا؟ هذا هو حل العيالات. طفرنا مليكة اليوم، والله يديرنا تاويل الخير وصافي. يلا بقاو معايا تنقول لكم. المهم حنا دزنا نخلصوا وغنشوفوا شحال، ماشي مشكل. دابا الرباحه مرة مرة كنشريو الحوايج، ملي كيكون عندنا ال solde كنشريو الحوايج مرة مره، ما عندنا من البنات. شري الحوايج. كتشري بزاف، والله الا كتشري ما بزاف. كيخليونيش، كانت عندي غير وحده دابا ولا جوج. كتشري بزاف اختي، كتشري المهم بزاف. البنات تقدينا، هانتوما تقدينا، اللهم لك الحمد. صافي اختي يلا نمشيو بحالنا مليكة. صافي يلا. خسرنا. لا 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 نادية راه يلا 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 يلا. المهم البنات حنا المهم خسرنا شوية فلوس، معليش مرة مرة نتهلاو في راسنا. وغنختم معكم الفيديو هنايا، وكنقول لكم شكرا بزاف على المتابعة ديالكم وخليتكم على خير. تنعاد حتى الفيديو الجاي نوريكم ان شاء الله شنو شريت. صافي يا بنات يلا خليتكم على خير وشكرا لكم بزاف.